مساء الخير البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راح نديرو حميص مشوي. عندنا كمية من الفلفل الحلو، عندنا طماطم، عندنا فلفل حار، وعندنا ثوم. اول حاجة نغسلو الفلفل تاعنا مليح ومن بعد نشفوه. كي ينشف نشويو كلش، يعني نشويو الطماطم، نشويو الثوم، نشويو الفلفل. كي يتشواو نحطوهم في ساشي باه من بعد كي نقشروهم يجيونا ساهلين. مهم. مهم. نحيهم من الساشي تاعنا ونقيوهم ونبداو نقصو فيه، نقصوهم هكا قطع صغيرة. نزيدو نقصو الطماطم والثوم. نحطوهم في مقلة، نحطوهم فوق النار. كي يبداو يطلقوا في الماء تاعهم نحطو لهم التوابل من الاخرين والدبشة ثاني مع الاخر. كي يقربوا يطيبوا نزيدو نحطو لهم شوية تاع الزيت. ها التوابل كل واحد واش يحب يحط. حطيت انا فلفل احمر، فلفل كحل مخلط، كاين توابل مخلطة مع بعضها، ثوم، مرحية. خليوه يطيب مليح. بصحتكم أبطاب. تاع بحر يا خويا يا خويا. هاي نتلاقاو ان شاء الله بالفيديو الجديد. هيا بيلا، تشاو تشاو تشاو.